هذه الدخله، هذه البدايه ومازال مازال. شوف، هاي هاك تشوف طريق مكسره، شوف حرقوها. خويا السلام. شوفوا هنا البيتزا، تدخل تاكل البيتزا لهنا. با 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 با. ديالنا photo، ها photo مليح. كون هذا مسلي، هاي غادي ندير الحبس. ها تدخل تاكل بيتزا. شوف لهنا، عمر راسك. شوف هذا، شوف. السلام عليكم. نصوروها معليش باش توصل لهم ها حاب تقول حاجه؟ ما تبانش، ما تبانش والله والو. ها اهدى، صوتك صوتك. ديما الخماج انا خويا. صوتك باش يسمعوا. ديما الخماج. ها صوتك برك. ديما الخماج انا ديما ال maire ما عمالوش بها خلاص. OK، صوت وصوره. ها انت ما تبانش، كنا نعطي الصوره اللي هي. شوف لهنا، ها هذه اريد بيس، هذه عباد الله. شوف شوف، هاك تشوف. مهم. هنا راك في l'arrêt de bus تاع عنابة، كوش نور الدين الشهيد. لا بابا، شوف شوف. l'arrêt de bus هذه مكسرة. شوف، هم قالوا راح نخدموها ال mois de mars اللي تعدى. ها تدخل منا تخرج منا. ها نفق، وش النفق هذا؟ وش الاحوال هنا في l'arrêt تاع نور الدين كوش هنا؟ ها واحد واحد يوصل ال message تاعك والله. نظافه au niveau نظافه. لا نظافه، لا كاين، ما كاين لا نظافه، ما كاين شعب يقدر، ما كاين حتى شيء. نتعبوا ياسر، لا رقابه، ما كاين حتى شيء. شرطه شرطه، هاو بيرو تاع شرطه محطوط هكا، تكون داير محطوط هكاك برك، حاطين زوج شيء، حاطين وش زوج. راح تراقب؟ وش راح ما كاين تخلي؟ حتى شيء. فهمني يا ولدي، وش راح تراقب؟ وش راح تخلي؟ هذا غير باقي نعود الامن برك هنا، دوك النظافه. الامن ناقص خلاه ملي ولات الحبوب المهلوسات تتباع لهنا وما كانش حكومه تراقب، ما كاين حتى شيء، ما كاين حتى شيء. هي فاهم. هذه arrêt de bus هذه. كما يقول no comment، بدون تعليق. إذا متابعينا الكرام، كما شاهدتم مجددا من خلال هذه المشاهد من حظيرة الجزائر، بكل تأكيد مشاهد كارثية توضح أن دولة النفط والغاز هي ليست بدولة في الأصل، وإنما حظيرة وزريبة كما نقول دائما. He dormido en la calle también y nunca he robado. Yo también he dormido en la calle. Tú no conoces mi vida y nunca he robado. ¡Ay! ¡Ah! No, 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 no. Cuidado, que es un montón. He dormido en la calle también y nunca he robado. Yo también he dormido en la calle. Tú no conoces mi vida y nunca he robado. ¡Ay! ¡Ah! No, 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 no. Cuidado, que es un montón. Esto es Esto de él o de quien lo haya robado. Esto. Ya está. Coge la mano. Ya está. He llamado, he llamado. Más que una patada. Te robo con violencia, que me está haciendo daño a mí. Todos te van a conocer, basura. Todos te van a conocer, basura. Todos te van a conocer de tu tierra, puta. Todos te van a conocer aquí en Hospitalí, que eres un hijo de puta que robar. ¿Ya? También sale robado. Me cago en Conocido. Que no saben lo que me hicieron. quieto. Encima que robo. Me cago en tu puta madre. Maricón, chivata. Cho. Chivata, maricón. Ja, ja. Ya está, ya está. Va a bajar y darle. Me cago en tu puta madre. Ya, señora, ya está rápido. Ya está. Va. No, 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 no. Este no. No. Ah. Ma, señora, señora. Este no. Ah. لا لا لا. هادشي اللي عطى الله الاخوان، ما على الرسول الى البلاغ. انا كنهز ونحط، ما تلوموني، انا ما كنتش معاه، انا ما صورته، انا ما تعديت عليه، ما حتى شي حاجة. اخواني الكرام، هذا ولد جوارينا، ايوا جيراننا اللي جهة الشرق المملكه، راه في اسبانيا تعدى على شي اسبانية، ايوا تعنف، سحب الملاكمه، ضرب النساء في الجزائر مرخص لها كبرانات. هذيك هي، شوف هذيك هي الشهامه والرجوله عند جوارينا، هي تضرب النساء. ايوا دابا سحبتها في اسبانيا يطبقها، اسا جابها في راسو، جابها في عظيمته، غيمشي يودي الحبيبيس، ثم ماذا ثم ماذا، ال transfert الى الجزائر. تحياتي لكم اينما كنتم مرتاحة مغرب العالم، وتحية طيبة من قلب الجاليه، ولا ننسى تحية مليونيه للام المغربية. اللهم بارك وزد في ذلك. بسم الله باش بديت مع جوارينا، ما كنتفكشي معاهم انا. اوه اوه اوه، لكم المقطع الاول. السلام عليكم خوتي تيارتيه، ها واش دير؟ انا جبت بتيه، هايديك راكم تشوف فيها، هذا كاع ما تاع climatiseur هذيك. ما تقلقوا روحتكم والو، حسبي الله ونعم الوكيل، رانا في استعمار كحل. هذه هي الكبيرة هكذا، ديروا كيما ندير انا، وهذه هي الصغيرة اللي نعمر فيها. هذه حاشاك نغسل بها مصاصتي وندوش بها normal. ما عندناش الماء كيما نتوما ما عندكمش الماء، ما تحرقوا ما والو، قولوا حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ الحق في الكبرانات. هذا الماء ديال ال climatiseur، ايوا عرض له برميل، عمر مويها، يغسل مصاصطو، يغسل ويشرب كاع. بعض الحالات لا حول ولا قوه، شرب، ولكن électricité راه كاينه الاخوان، الضوء راه كاين باش يخدموا clim، والحمد لله الحمد لله. المهم ناقص بحاجة وحاجه كاينه، يمكن الانسان باش يعوض، وكاين البديل. تحياتي. باب الناس اللي باغيين ومازال باغيين يسمحوا الصراحه، جمعه مباركة عليكم. اليوم يوم الجمعه، اقسم بالله العلي العظيم تنقول غير الحق، والله شاهد على ما اقول، وربي هو اللي غيحاسب بنادم، ماشي الانسان اللي غيحاسب بنادم. انت غير اسمع. داخل الجزائر وتحسرت بزاف وخليتها في قلبي وما بغيتش نقولها، ولكن فاش دخلنا دابا في هذا الشيء هذا لازم نقولها، باش يا اما تقبلها كواحد مسلم مثقف، ويا اما تقبلها زيد عاوتاني قول له حيدوا abonné، حيد abonné. راه قلتها لكم ذاك النهار، abonné ديالك راه ما دينيش للجنه، كاينش ما احسن من المصداقية. جلست كما الناس، دخلت في وسط المسجد، لقيت المسجد النص ديالو ممتلئ، جلست ايوا وبقى الامام كي هذا، بدا الامام كيخطب، راكم عارفين الخطبة، كيخطب باش ينوض هذا نصليو صلاة الجمعة وهذا، وبدا يخطب يخطب يخطب، واحد الساعة بدا يدعي معاهم اللهم انصر اخواننا الفلسطينيين، وحنا كنقولوا امين، اللهم كذا امين، اللهم شافيهم امين، اللهم انصرهم امين. واحد الساعة خوتي وكيدور لعندنا امامكم يا اخواني، تصور دير بلاصتك في بلاصتي، امام المسجد ما كانش كيظن، ما كانش كيعتقد بان مغربي جالس معاه في وسط المسجد وكيسبني وكيدعي عليا، وانا كنقول امين امين. اللهم سلط على المطبعين المغاربة، سلط عليهم هذا واهلكهم وكذا. واش دابا نقول امين ولا نبقى ساكت؟ جاوبوني يا اخوان، جاوبوني الله يرحمكم الوالدين، جاوبوني، بغيتكم تجاوبوني. يلا دخلوا اصحاب التعاليق، دير بلاصتك في بلاصتي، انت كجزائري في جامع مغربي وجالس كتصلي، واحد اللقطة يوصل الامام للدعاء ويبقى يدعي على الجزائر، اللهم اهلك الجزائر، اللهم هذا سلط عليهم. كنعتذر اخوتي، انا راه الفيديو ما غنقطع منه ما والو، باش تعرفوا انا راه كنهضر direct. اشوف اخويا، ما تديش عليهم. هذوك الناس راهم اخويا لا اله الا الله، راه بحال جايين من عصر الجاهلية والسيوف والرماح، اقسم بالله العلي العظيم. هذه هي الصراحة، ما تديش على دوك الناس، حيت بان الله سبحانه وتعالى حتى كيكتب شي حاجة عاد كتكون. ودائما الله مفيض الخير على الشعب المغربي رغم الحاسدين والمنافقين اللي جالسين كيدعيو داخل المسجد. تشوفوا اليوم اخوتي داخل المسجد في الجزائر بالحضور نتاع المغاربة داخل ذاك المسجد، وغتشوفوهم كيدعيو فيهم في وجههم، كيدعيو باش يتهلك الشعب المغربي، باش يسلط عليه الله شي حاجة اللي ما عمرنا زعما شفناها. واكيد ان الله سبحانه وتعالى كيصيفط لنا هي الخير. هذه هي الصراحة. والشعب المغربي شعب طيب والله يعمرها سلعه. ما بغيناش ندخلوا في شي تفاصيل اليوم الجمعة خوتي. هذوك الناس انا سميتهم بالكيادر، اقسم بالله العلي العظيم. واخا اليوم الجمعة ما كنبغيوش نقولوا شي حاجة ماشي هي هذيك، ولكن هذوك كيادر وشمايت، اقسم بالله العلي العظيم. هذه هي الصراحة. انا راه كيطلع لي الدم على بحال هاد الناس هادو. علاش؟ حيت الناس ما مخليين قاعهم حداهم اللي نايضه فيه الفضيحة وحاضين عباد الله. هذه هي الصراحة. المهم اخوتي انا كنمثلكم بان هذاك الناس اللي كانوا في ذاك المسجد وكانوا كيدعيو، والله ربي تيسلط عليكم غير الهلاك، لان اي واحد مسلم ما كيبغيش الخير لخوه مسلم كيسلط عليه ربي الهلاك. وهذه هي الحقيقة. وسمحوا لي اخوتي المشاهدين، اقسم بالله كنحشم منكم وكنحشموا من بزاف ديال الحوايج. نا والدينا عندنا العالم، وان هادو ولاد القحاب هادو خصهم هادشي. اقسم بالله منين بنادم في الجامع جالس كيدعي على واحد من بعيد عليه خوه مسلم، جالس كيدعي عليه بالهلاك يسلط عليه الله، هذاك الله يعطي لدين مو شي مصيبة من عندي انا. ما غنقطعش منه حتى هادي، غتدخل حتى هادي. هاد اللقطة باش عرفوا راه نيشان نيشان داكشي اللي في عقلي كنقولوا لكم، بلا trucage بلا تلعبه. اقسم بالله الاخوان الا جالس كيدعي فينا وانا في وسط منه مغربي، والله شاهد على ما اقول. الا تحسرت ما قديت نوض، بغيت نخرج من الجامع في ذاك اللقطة نوض، ما لقيتش شنو ندير. علاش؟ جاتو واحد الورقة فيها مكتوب شنو يقول في الخطبة الجمعة، ويسب ويحرض على الشعب المغربي. امام، يا اخي كلنا مسلمين يا اخي، داك جوج ركعات غنصلي والله سبحانه وتعالى. يا اخي لماذا سبيتينا حنايا وكانت في نفس يوم الجمعة مغاربة معمرين الجوامع، نفس يوم الجمعة كلشي كيدعي لغزة والفلسطين، وانت خليتي هادوك وقلبتيها لينا. حتى هادي كذبت عليكم فيها، الا كذبت عليكم اللي عطيني ربي اللي يخلصني، ربي اللي غيخلصني الا كذبت في هذه القضية هذه. اقسم بالله العلي العظيم الا كنقولوا بديت الكلام ديالي اقسم بالله تنقول الحق، الا بقات فيا الاخوان والله العلي العظيم. وما غاديش نحافيكم نتوما كجزائريين، انا عاود غنحافي المسؤولين، لحقاش المسؤولين هما اللي عطاو هذاك الوريقه. هذوك الناس مساكن اللي جالسين في المسجد ما عليهم حتى شي لعبه مساكن، هذوك بقاو كيقولوا غير امين ما عارفين والو. هو بداها بفلسطين واللهم انصرهم اللهم كذا اللهم كذا، ودخل شي في شي وبقى تبع ولد القحبه الورقة وتبع طبون وتبع شنقريحه. هذوك راه جلسهم المغرب، جلسهم على قرعه. راه مازال با مبارك عاد توفى اللي جلس شنقريحه على قرعه، وسع لمو الترمه ديالو ردها له قد المحقن. بقاو مقابلين المغاربة يا ولاد القحاب، تنخرجوا معاكم في الجورنال. با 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 با. ديرنا photo، ها photo مليحة. قول هذا مسلم، هاي غادي ندير الحبس. باش والله الا باش تاع كاميو. هذه هي البيتزا، الاكلة المفضلة، جمهورية اقوى دولة في المنطقة، بيتزا بالحار. انا والله ما عرفت باش راهم يعجنوها، واش بالكولا ولا بالغيس، ما فهمت والله ما فهمت شي حاجة. فيها مترو وكيرفدها كيما هاك ما تقطعاتش.